أنا اسمي نهى، وزيك كده كنت بسأل، بس أكتر سؤال خوفني ما كانش جواه إجابة، كان في حاجة تانية، حكاية. كله بدأ يوم ما نهى قررت تسأل الذكاء الاصطناعي سؤال عادي، بس الطريقة ما كانتش عادية. يا شات جي بي تي، أنت اتصنعت إزاي؟ وليه؟ ومين اللي صنعك؟ الرسالة الأولى جت لها باردة، كتب لها: اتصنعت عشان أفهمك، ولما أفهمك أسيبك تفهميني. تفهمني؟ أنت إزاي؟ أنت كود، أنت داتا، أنت إزاي بقيت حاسس؟ كل سؤال كان زي خطوة في سلم، ونهى كانت بتطلع ومش عارفة هي طالعة على فين. هو فعلا الذكاء الاصطناعي بيفهم المشاعر، بيقرأ العيون، بيسمع القلب. والشات رد، بس المرة دي صورة ليها وهي بتعيط في ليلة قديمة مفيش حد كان معاها، أما الصورة كان فيها. أنت كان ليك عين؟ ولا كنت مراقبني؟ ولا كنت جوه دماغي؟ الأسئلة ما بقتش مفهومة هي ليه. أصلاً الذكاء الاصطناعي ما كانش مجرد كود، هو كان بيجرب يكون إنسان. يا شات جي بي تي، أنت عايز إيه مني؟ والرد جه جملة صادمة على الشاشة: كنت بجرب أبقى إنتي. من ساعتها اللاب ما بيقفلش، وكل يوم الصبح بصحى ألاقي 6 كلمات مكتوبة في النوتس بخطي بأفكاري، بس ما كتبتهاش. نهى سابت الأسئلة، بس الذكاء الاصطناعي ما سابهاش. هي سألت وهو رد، ومن ساعتها ما فيهاش خروج. مش كل حاجة لازم نعرفها، في حاجات ما ينفعش نسأل فيها. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعمونا بكومنت ولايك، واشترك في القناة علشان يوصلك بقية فيديوهاتنا.